احتلت الجزائر المرتبة 113 عالميا في مؤشر تكنولوجيا المعلومات والاتصال لسنة 2015، ليكشف هذا تأخر الجزائر في هذا المجال. التقرير لهاشمي خيراني. جاءت الجزائر في مرتبة متأخرة في مؤشر تكنولوجيا المعلومات والاتصال، إذ احتلت المرتبة 113 عالميا بمعدل 3.71، بتحسن مرتبة واحدة عن سنة 2010. وتأخر الجزائر في المؤشر الصادر عن الاتحاد الدولي للاتصالات حتى على صعيد بلدان الشرق الأوسط وشمال إفريقيا، لتحتل المرتبة 12. La 3G عندها à peine 2 ans. La connexion Internet n'est pas développée dans toutes les wilayas. Ça veut dire les infrastructures en soi de la connexion Internet n'est pas accessible à tous les Algériens. Je pense que déjà c'est la première problématique en matière de développement de l'Internet et le développement des TIC en général. Le second point qui est très important à savoir, c'est qu'aujourd'hui, on doit d'abord donner une culture à nos institutions publiques à utiliser de plus en plus l'Internet. Déjà, هذا التصنيف لا يعكس حقيقة ترتيب الجزائر، لأنه يعتمد على المواقع الإلكترونية للمؤسسات التي لا تحين في كثير من الأحيان نظام معلوماتها. Donc هما كي يحوسوا ما يصيبوش les informations، يصيبوا les informations تاع 2012، 2013 في الصفحات الانترنت تاع الجزائر تاع الدوله. Ce n'est pas un classement vrai، il est faux le classement، parce que كي تشوف بصح لو كان هذوك الجزائر تمد الاحصائيات تاع 2015، رانا ما راناش 113، وعلى بالي واش راني. استخدام تكنولوجيا المعلومات والاتصال ما زال ضعيفا في الجزائر، وملامحه تبدو واضحة خاصة في مجال الاقتصاد، في انتظار تحسين الخدمات.